شهر كامل من الربح. مبروك مبروك، ربحتي، برافو عليك. كل يوم نجوم وضيوف رائعين. وضيف الحلقة الفنان محمد اسكندر. انت قدها يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 6 المساء على ال NTV.